مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو يلقاكم في صحة وعافيه. نقولوا امين يا ربي، parce que الصحة هي اللي هي كلش. راني بديت، هاو بدا لساني عقبوا وخلاص. كيما مالفين نبداو القضيان الشهري. المرة هذه راني شوية retard، بصح معليش. ما شريتش كلش، شريت غير يعني الحوايج المهمة فقط، يعني كيف يقولوها الاساسيات فقط. ما شريتش يعني الكماليات، ما شريتهمش، كي نسحق نشري. نبداو على بركة الله. قبل ما نبدا، صح اللي مازالت ما اشتركتش نقول لك اشتركي حبيبتي وفعلي الجرس. وحبيباتي وصحاباتي واخواتاتي وبنياتي، ما تنساوش ترسلوا لي على j'aime، parce que j'aime هو اللي يطلع الفيديو. الا كان تحبوني، يا باينين مادام دخلتوا الفيديو هذا تسمى راكم تحبوني. حتى انا والله نحبكم ونشتيكم، راكم القناة راهي كيما واحد من ولادي. voilà، شفتوا معزتكم. هيا عن بالي اني كثرت في الهضره، نبداو على بركة الله. كما قلت لكم المرة هذه شريت يعني الحوايج اللي نسحقهم فقط. نبداو هنايا. شريت زوز فقط تاع الكسكسي هذا، وكلش نحط لكم ال prix تاعو. هذا يعجبني في كلش، في الخفة تاعو، في ال goût، في كلش، في ال prix، في كلش. شريت غير زوز، ما نشري ربعه، اللي مالفين بيا ما يعرفوا. شريت غير زوز parce que شريت شخشوخه وشريت تريده، زوز الاخرين بدلتهم، قلت نبدلو شوية. انا المسيو يحب الكسكسي، كل جمعه يحب لي غير الكسكسي. ولادي كرهوا شويه، قلت لهم معليش، من جمعه ندير لكم شخشوخه وجمعه اخرى ندير، نبدلو يعني. voilà، فهمتوني. شريت هذه الشرقية كما تعرفوها والتريده شرقيه، نفس la meilleure marque. كانت تعجبني، ما تعجن ما والو، ملاحة. وشريت المقارونه، شريت ثلاثه، prix تاعها ما تبدلش. وشريت العدس، شريت ثلاثة كيف كيف. ما نشري ربعة، كل سمانة يعني ندير العدس. المرة دي شريت غير ثلاثة parce que déjà سمانة عدات، فهمتوني وعلى شريت ثلاثة. حتى اللوبيا شريت ثلاثة. انا هذه الماركة الهنشير، يعني جابها لي راجلي قبل، طيب لاباس عليها، ملاحة، وفي السومة تاعنا ملاحة. حتى يعني كي تعود qualité كيما هذه، كيما نقولوا qualité، كيما نقولوا قادرة تعجن. هاني عطيتكم l'astuce من قبل تاع محبوبه، يعجنوا تاع محبوبه، تاع سيم ما يعجنوش. انا تليت تاع سيم لقيت الرقيق، ما لقيتش هذا الخشين. لقيت فيه محبوبه الخشين هذا، يعني يجيني نحبو كي يعود خشين. تليتلي فهمتوني، يعجن. وقلت لكم l'astuce تاع كي الحاجة تعجن واش تعملوا لها: تحمروها في شوية زيت وشوية زبده، تحمروها مليح، مش يعني تغمقوها خلا، juste تشرب شوية هذاك ليدام، وبربي ان شاء الله ما تعجنكمش. voilà صافي. مهما واش تكون les pâtes تعجن، الحل تاعها هو تحمصوها يعني في الزيت ولا تحمروها. voilà، شريت، ما لقيتش سباغيتي تاع سيم، لقيت هذه الرشته ملاحة معليش. وشريت المحمصه، وشريت تليتلي كما قلت لكم. شريت وشريت، نسيت، ما تلوموش. ها رقيق، قلت لكم تاع سيم رقيق يجي، شتوه تليتلي ها يجي رقيق. شوفوا الفرق بين هذا وهذا، شوفوا الفرق بين هذا وهذا، شوفوا هذا وشوفوا هذا، شفتوا كيف هذه طويلة. ها سمحوا لي على التصوير، راني بيد واحده. شوفوا هذا كيفاه طويل وهذا كيفاه قصيرون. voilà، عليها شريت زوج من هنايا. voilà، وهذه محمصه محبوبه كيف كيف. دويده ما لقيتش تاع سيم، ما حبيتش نشري تاع محبوبه تعجن، دويده في ساعة تعجن. الارز هذا هو ال meilleur، كل شهر نشري من هذا. شري ما انا ما يحبوليش الروز، mais لازمني نشريه نعقب بيه نهار في السمانه، فهمتوني؟ ما يحبوش، نعمل possible تاعي باه ياكلوه. هذا الفريك شريت غير هذا. فريك مليح هذا، جربته مليح، لاباس عليه، باه نديرو الجاري. وهذا العدس الاحمر، هاو كيلو. ال prix هاني نحط لكم ال prix. الملح معروف، الملح شريت واحد فقط parce que عندي في بيت الخزين. والقهوة هذه. ايه حكايتها هادي promotion، لقيتها 25,000 والله وتطلع مش ملاحة. شريت منها ثلاثة لكن طلعت مش ملاحة، لا غالب نحاها القهوة وخلاص، parce que ولات غالية. في الولايات عندكم نتوما تانا غالية القهوة، يعني توصل 45، parce que والله ياسر. لكن باه تشربي قهوة تحطي c'est trop، ياسر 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 غلاو فيها. من بالك كاين تاع 52، كاين تاع 75، لا وعلاه هذا كل؟ ها قلت كاينه 25 promotion، الا كان ملاحة راني affaire، لكن مش ملاحة غمض عيني وعدي ملهي. لي يعني شراوها، يعني يعرفوها وذاقوها، يقولوا لي، يخبروني قبل ما نحلها من الاول. اللي يعني ذاقتها ولقيتها ملاحة تقول لي، ولقيتها مش ملاحة تقول لي تانا. voilà، شريت هديه هذه، كل شهر نشري وحده لولادي. شريت تويسكو، اول مرة نشري تاع sachet، من نشري تاع ال boîte. المهم voilà، حطيت لكم ال prix. voilà، شريت الملوخية كالعاده، لازمنا حنايا في عنابه الملوخية ما تخطيناش، يا لو كان مرة في الشهر ناكلوها، نحبوها. voilà، شريت زوز، ال prix تاعها. شريت خميره تاع الخبز الصغيره. voilà، شريت هادم المكعبات هادم، هادوما دوك نحط لكم prix. شريت غير باطا، ما نشري زوز parce que ني déjà سمانه عدات، فهمتوني؟ القضية هادي تاع 3 semaines، ماشي تاع 4 semaines، مش تاع شهر كامل، علاه تشوفوا فيها يعني ناقصه، ماهيش كامله. وشريت الهريسه هادي، la marque هادي. الهريسه ماشي ما فيها نشري la marque هادي، المرة هادي شريتها، تكون نقول لكم ملاحة، قولوا لي نتوما تانا. لكن ملاحة هادي، حارة يعني حارة صا. voilà، كاين واحد المرة شريت واحد la marque نسيتها يا ربي، هروس اسمها كيما هك، ياي تشوي، ما فيهاش بنه تاع هريسه، بصح وش هي حارة حارة حاره، c'est trop. ما نحبش الحرارة برك، نحب الحرارة مع البنانه، فهمتوا؟ وعلى نحبوا الهريسه احنا parce que بنينه، فيها الثوم، فيها التوابل، فيها، بصح كي تعود حارة بركة ما تقدريش، يعني ما فيها حتى بنه، ما كان، فهمتوا؟ قولوا لي هذه لكان بنينه يعني نعود نشري la marque هادي. شريت طماطم parce que عندي في بيت الخزين، شريت غير وحده ملاحة هذه، عجبتني، يعني تحمر مليح. voilà، وشريت la confiture هذه، هاي معروفة يعني، نقول لكم هذه تقول عليكم ما تعرفوهاش، وانا نحب la confiture هذه تاع les figues، راهي احسن confiture، احسن نوعية تاع la marque ديليسيا، هذه احسن. يعني شوفوا، اللي يحب ال confiture وما يحبش السكر يشري هذا، يشري النوعية هذه. شوفوا، هي كانت 17,000 وهكا، دركا فوق 20، زادوا غلاو فيها parce que ولات ماشيه، parce que انا عملت لها publicité، ها غلاو فيها. الحاجة اللي نهضر عليها انا تغلى، يا لطيف. هاني نضحك برك، هي صح هي غلات parce que صح ملاحه، فهمتوا؟ voilà، ديما كي نشري نهضر عليها ونشكر فيها. والله غير ملاحة. اللي يحب ال confiture وما يحبش الحلاوة تاع ال confiture يشري هادي، راهي تقول عليك تاكلي في les fruits، ناقصه سكر يعني، ملاحة. وكالعادة انا كل شهر نشري هادي، راكم تعرفوها، صوص بيتزا. ها هادية، هاو ال prix تاعها وكلش. هادي احسن، هادي كل شهر نشري وحده. هادي تعمل لك، تعملي بها كيما نقولوا حنا 3 fois في الشهر، عندك 3 مرات تعملي بيتزا، وفي المرة كيما نقولوا 3 fois، ولا كيما نقولوا مرة واحدة تعملي 4 بلاوات، 4 plats تاع بيتزا، فهمتوا؟ تعملوا 4 plats تاع بيتزا في المرة الواحده، ça veut dire كل 3 مرات تعملوا. imaginez، راهي اقتصادية خير ما تشري طماطم وتعملي la sauce. شوفي، تغسلي صوارة الطماطم وتزيدي تجيبها للدار، تعب، تغسليها وتحطي لها يعني تحطي الزيت وها ها ها ها. باه توصلي لها وما توصليش للبنه تاعها. او من الاخر بنينه تهبل، ديما نشكرها. واش الاخر؟ الملوخية قلت لكم عليها. شريت هذا به كش ما نعملو، بناتي يعني يحبوا يعملوا تحليات يديروا به. voilà. واش الاخر؟ شريت الغرس، انا نحب la marque هادي نظيفه، مع اني تاع ننصح تاع البطانة خير وخير وخير، بصح هلا غير بالجهد ما كانش به نقي وندير. هلا غير شريت هذا وشوية نظيف لاباس خير من شريت زوز. حابة ندير البراج. شريت صابونه واحدة اللي قلت لكم اقتصاد عملت، ما نشري زوز في الشهر، شريت واحده. وشريت هذا parce que تاع ما لقيتش تاع ال aloe vera، هو aloe vera ها بصح مال في مال اخضر البيدون اخضر. المرة هذه لقيتو ابيض، ايا قلت نشري، المهم aloe vera وخلاص، profite راهو روعه. المهم يا البنات، ان شاء الله نكون ضحكتكم شوية ونحيت لكم على بالكم شويه. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله ونقول لكم سلام.